السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فمرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا فهو الإعلان رقم 9 فيما يخص يعني مباراة التعليم الأولي اللي كنزلهم عندي في القناة. وهذا الفيديو هذا جبت لكم عاوتاني واحد جوج مدينات أعلنوا على هذا الإعلان هذا. وبالنسبة يعني للشروط غادي نشوفوهم. وقبل ما نبداو، بالمناسبة هذا هو الانستغرام ديالي، اللي عنده شي اشكال بدون مقدمات كتبوا لي غير الاشكال une fois نشوفوه فغادي نجاوبك عليه ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا بالقناة، لانه فين ما غادي تنزل شي مدينة ان شاء الله غادي ننزلها لكم. واليوم جبت لكم جوج ديال المدينتين غادي نكتشفوهم. المدينة الاولى اللي هي طنجه اصيله. بالنسبة للشروط طالبين bac plus 3، وبالنسبة لمقر العمل في طنجه نيت، والاعلان يلاه نزل اليوم. هادو هما الشروط اللي واضحة امامكم. بالنسبة ل type de contrat فهو CDD. وبالنسبة للروابط يعني غادي نخلي لكم في اول تعليق رابط التسجيل، تلقاوه في اول تعليق. وننتقلوا للمدينة الاخرى اللي هي مدينة خريبكة، اللي طالبه يعني في الشروط ديالها bac plus 2. بالنسبة ل type de contrat فهو CI. بالنسبة لمقر العمل يعني بخريبكة نيت. وغادي نوريكم الطريقة اليوم ان شاء الله، لانه بزاف الناس كيسولوني كيفاش غادي نتسجلوا. فانا نخلي لكم الروابط يعني في اول تعليق كيفاش تسجلوا. وغادي نشوفوا مثلا واحد المثال. voilà، هذا هو l'annonce ملي غنخلي لكم يعني في التعليق. غادي تكليكيو وغادي يطلع لكم بحال هكا. كنجي كنكليكي على هاد postuler هنايا تحت، وكيعطيني انني ندخل بحساب انابيك. باش تدخل بحساب انابيك غنخلي لكم عاوتاني رابط واحد اخر، هذا نخلي لكم في صندوق الوصف، غتلقاو هذا في صندوق الوصف. خصك تعمر هاد المعلومات هادي كلها، وفي الاخير غادي تحتاج واحد ال CV اللي تنزلو هنايا. وهاد ال CV هذا الا ما كانش عندك، دخل عندنا للقناة هنايا، راه كاين واحد الملف جاهز، يكفي انك غير تملؤو وتقادو. وكذلك lettre de motivation غادي تلقاها تما نيت، وغادي ترجع ونكملوا المعلومات. وبالنسبة هنا كملاحظه، هاد ال CIN هذا يعني رقم البطاقة الوطنية، وهاد الكود اللي كدير هنا جوج مرات هو اللي غادي تولي تدخل به ديما هنايا. voilà، غادي ندير واحد المثال وغادي نوريكم كيفاش. voilà، وكدير OK. voilà، من بعد ما كندخل بالحساب ديالي كيطلبني انني ندير واحد lettre de motivation، غادي تلقاوها يعني غنخليها لكم في صندوق الوصف، وغادي تلقاوها كذلك حتى في الفيديو اللي وريتكم في القناة. ونجيو نكملوا العمل ديالنا، كنديروا لها copier coller هنايا وكنكليكي على هاد postuler. voilà، من بعد غادي يطلع لي message باللي راني سجلت في الترشيح هذا، هذا المنصب هذا، وبهذا كتكون انك ترشحتي لهذا العمل هذا. وبالنسبة لي voilà كما كتشوفوا votre candidature a bien été enregistrée et sera examinée par la suite. بهذا يعني انه راك دفعتي لهذا المنصب هذا. ونتمنى انني نكون ديما كنجيب لكم يعني فيديوهات في المستوى، ونتمنى التوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.